إذا حسيت هالكلام وصل لقلبك لا تنسى تشترك بالقناة وتفعل الجرس، لأن كل أسبوع بنكتب سطر جديد بكتابك، بنغذي عقلك ومنطبطب على قلبك. وإذا مرق عليك موقف علمك تحب حالك أكتر اكتبلنا بالتعليقات، خلينا نكون مكتبة من الدروس عم نلجأ إلها وقت الحاجة. وتذكر دائما إنك مو مشروع مؤجل، نفسك هي أول كتاب لازم تقرأه بتمعن. وهون بتكون خلصت نصيحتنا، بنشوفكم بالفيديو الجاي، وخلي بينك وبين حالك علاقة ما بيشبهها شي. دمتم بخير، سلام.